دار الطلبة. وكنا ما كنا الهموم بنكوسة، كنا بناطف العوجة وصبر بندوسة. زمان أيامنا من نعم البلد مكبوسة، هسه ذاتها بهوس الحكم مهووسة. قدر ما نخالف الشارع، قدر ما نخالف الشارع تجينا أحزانه، وقدر ما نفتش السودان حزين إنسانه. أدوه البلا وخدت الشقاوة مكانه، كان طاب الحكم كان ضحى مرة عشانه. والله الظلم صبح بلدنا خرابة، لقنا النحل لقناها بيب التابة. العاش في الغصور ما درت بالعذاب، وما زرع البلاد ما تعرف الكرابة. سياستك يا بلد، سياستك يا بلد والله نفحة وعوز، جاطوا البلد جوط البهم للوز. خلى الحكومة يا بلد تصبح جوز، كل ما تمسك أسرة الزول يلاقي الكوز. ماني معارض أنا ماني معارض ولا معادي لك كيزان، لكن يا شباب من مجد للسودان ماني مكبل الصعلوق ولا سكران، إلا الحق يقال في ذمة الإنسان. طالب الجامعة يا طالب الجامعة، قلت ليك الحالة حالة اليمين حالة شقة وملالة، وجبتين سندويش والتالتة فوت بغالة، رغم الظروف عايش أسر في حالة. الحين الطالب أصبر بالمعاك تبشى، وبالنار الظلم عارفك أخذت التشى. العيش كان نجد ما بينكمش بالرشة، قالوا الغريق في الغاع بتمسكوا قشة. دارين المروق، دارين المروق إلا المروق غالبنا، دارين المروق إلا المروق غالبنا، ولازمنا الوهم زي الضرع حالبنا. قدر ما ننوي لحاجة نعب قلبنا، نلقى الظلم بالجنبتين قالبنا. يا أخي بنقول إلا اللي بيقول شي نسوى، نحن بنقول إلا اللي بيقول شي نسوى. تقول ما أبونا آدم ولا الضلع الشمال جاب حوا، قالوا البجاح لابد يجيب العوة. ما سمعنا الحجر قبال تحرك وهو، ما سمعنا الحجر قبال تحرك وهو، ما سمعنا الحجر قبال تحرك وهو. مصدر الطلبة محمد سليمان والطرفاي.